Bonjour mes chers élèves, donc aujourd'hui on va aborder la deuxième partie du chapitre 4, contrôle de la qualité et de la salubrité des milieux naturels, qui s'inscrit dans l'unité 3, utilisation des matières organiques et inorganiques, deuxième semestre du deuxième année bac, physique et chimie. Donc, la deuxième partie, titulée Contrôle de la qualité de l'air. L'évaluation de la qualité et de la pureté de l'air repose sur la surveillance de la concentration de certains polluants comme CO2, O3, NH4, NO2, SO2 et des particules en suspension. Selon l'OMS, les normes à ne pas dépasser pour ces polluants pour une bonne qualité de l'air et pour une bonne santé ont été déterminées. Le respect de ces normes oblige les pays à installer des stations de contrôle de la qualité de l'air dans des endroits différents. إذن بالنسبة لقياس جودة ونقاوة الهواء يتم تتبع تركيز مجموعة من الملوثات في الهواء مثل ثنائي أكسيد الكربون، أوزون، الميثان، ثنائي أكسيد الأزوت، ثنائي أكسيد الكبريت، وكذلك العناصر المتطايرة في الهواء أو المواد المتطايرة في الهواء. إذن هذه الملوثات كلها تنتج عن الأنشطة اليومية للإنسان، خاصة الأنشطة الصناعية منها. وحسب منظمة الصحة العالمية (OMS) تم وضع مجموعة من الضوابط والمؤشرات حول هذه العناصر الملوثة، وهذه المؤشرات التي تعبر عن صحة وجودة الهواء. كل مادة ملوثة من هذه المواد يجب ألا تتجاوز عتبة معينة تعتبر كأدنى عتبة للحكم على جودة وصحة الهواء. هذه المعايير التي تم وضعها من طرف منظمة الصحة العالمية تجعل وتدفع الدول لاحترام هذه المعايير، وبالتالي توفير مجموعة من المحطات لمراقبة جودة الهواء في مختلف المدن. إذن كمثال لمحطات مراقبة جودة الهواء سندرس هنا مثال لي بوليون اتموسفيريك دون لير دو فيل ماروكين، عبارة عن تقرير ديال لابوغاتوار ناسيونال دو لونفيرونمون 2002. دوك هنا عندنا جوج المدن، غابة ومراكش. غابة ماي 1997 تم قياس جودة الهواء في محطتين، دار السلام كذلك لاغاروتي المحطة الطرقية ديال الرباط. إذن تم اعتماد 4 ملوثات لقياس جودة الهواء لهذه المدينة، خاصة يعني بمحطتين مختلفتين. إذا كما تلاحظون معي هنا أن ما يسمى لنورم ناسيونال، يعني ديال منظمة الصحة العالمية، التي لا يجب تجاوزها باعتبار الهواء يعني ذو جودة مقبولة. بالنسبة لثنائي أكسيد الكبريت لا يجب أن يتجاوز 100 ميكروغرام بار متر كوب. نفس الشيء بالنسبة لثنائي أكسيد الأزوت، وكذلك ثنائي أكسيد الكبريت خلال 8 ساعات. ثم أخيرا بالنسبة للمواد المتطايرة في الهواء لا يجب أن تتجاوز قيمة 200. إذن عندما نقارن ما تم الحصول عليه بهذه المناطق مع هذه نورم ناسيونال سنجد أن لاغاروتير غابة ثم كذلك في مراكش تم دراسة محطتين باب دكالة وكذلك البالماري. دونك نلاحظ كذلك أن باب دكالة تجاوزت يعني القيمة المسموح بها. ثم هنا كذلك بالنسبة للمواد المتطايرة في الهواء في المحطة الطرقية للرباط نلاحظ أنها تجاوزت القيمة المسموح بها، في حين لم يتم حسابها بالنسبة لباب دكالة. إذن الهواء بهاتين المحطتين غاروتير غابة باب دكالة مراكش تعتبر بوليي، دونك هواء ملوث باعتباره لا يحترم لنورم ناسيونال التي تم وضعها من طرف منظمة الصحة العالمية، في حين عناصر أخرى نلاحظ أنها لم تتجاوز يعني القيمة المسموح بها. Donc selon nos tableaux ci-contre, on observe que la gare routière Araba et Bab Dukala à Marrakech sont les deux stations où la qualité de l'air ne respecte pas les normes nationales et donc sont deux stations dont l'air est qualifié pollué. هنا يعتبر الهواء pollué في هاتين المحطتين باعتبارهما ils ne respectent pas les normes nationales التي تم وضعها من طرف منظمة الصحة العالمية.
سننتقل إلى la troisième partie, donc contrôle de la qualité du sol. L'exploitation intensive des terres, surtout dans le domaine agricole, s'accompagne d'une utilisation de grandes quantités de produits chimiques qui s'accumulent dans le sol et constituent une véritable nuisance pour les organismes qui y vivent. Donc بالنسبة لاستغلال الأراضي الفلاحية فهو يتم بشكل كبير جدا مع مرور السنوات وتجاوبا مع الطلب المتزايد للساكنة، وفي نفس الوقت يتم استعمال كبير للمواد الكيميائية التي تعتبر مواد ملوثة للتربة، حيث أن هذه المواد تتراكم في التربة مشكلة تهديدا كبيرا بالنسبة للكائنات الحية التي تعيش في هذه التربة، وباعتبار ضرورة هذه الكائنات بالنسبة لجودة التربة وخصوبتها. Donc à travers ce graphe, comme vous voyez ici, les engrais augmentent avec le temps وكذلك donc les pesticides augmentent aussi avec le temps. Donc إلا لاحظنا هنايا عندنا لي زونغري ما بين 2008 و 2009 donc أقل من سنتين نلاحظ أننا انتقلنا من 905,711 لنصل إلى 1,024,640 طن ديال لي زونغري المستعملة يعني في الميدان الفلاحي. بالنسبة للبيستيسيد كذلك يعني المواد الكيميائية التي يتم بواسطتها محاربة الحشرات المضرة بالمحاصيل الزراعية فانتقلت من 84,854 طن إلى 85,834 طن في ظرف أقل من سنتين كذلك، donc تقريبا 1000 طن كزيادة. وهذه المواد الكيميائية بطبيعة الحال لها تأثير كبير على الحيوانات التي تعيش في التربة، وبالتالي إذا مع اختفاء دور هذه الحيوانات تصبح التربة مع مرور الوقت غير صالحة للزراعة. Certains de ces organismes sont très sensibles aux matières polluantes et sont utilisés comme indicateurs de la qualité du sol. Donc لقياس جودة التربة يتم اعتماد هذه الكائنات التي تعيش في التربة باعتبار أن بعضها يتميز بحساسية كبيرة تجاه هذه المواد الملوثة، وتعتبر هذه الكائنات بمثابة انديكاتور كمؤشرات على مدى جودة هذه التربة من عدمه. إذا هذه الكائنات كتسمى ببيو انديكاتور، دوك مؤشرات بيولوجية التي تعبر عن جودة الهواء. دوك لدينا ما يسمى IBQS دونك انديس بيوتيك دو لا كاليتي دو سول، هو واحد المؤشر عن جودة التربة والذي يعطى له رقم ما بين 1 و 20. إذا plus la valeur de cet indice est élevée plus la qualité du sol est bonne. يعني كلما ازداد هذا الانديس بيوتيك دو لا كاليتي دو سول يعني كلما انتقلنا من 1 في اتجاه 20 إلا وكانت جودة الهواء كذلك تزداد في الاتجاه الإيجابي. Donc à travers ce tableau les BQS هنا عندنا بيو انديكاتور يعني الكائنات الحية التي تعيش في التربة التي تعتبر كمؤشرات، ثم هنا الرقم الذي يعطى حسب عدد هذه الكائنات، ثم لدينا الرقم الذي يعطى لجودة الهواء، ثم التعبير عن هذا الرقم. إذن هنا لدينا كلما انتقلنا في هذا الاتجاه تزداد عدد الكائنات المتواجدة في التربة، وفي المقابل تزداد النقطة التي يتم إعطاؤها لهذا الانديس بيوتيك دو لا كاليتي دو سول. إذا كل مجال من هذه المجالات يقابله رقم روماني معين ما بين 1 و5، دونك عندنا 5 مجالات، وكل رقم أو مجال يقابله مدى جودة هذه التربة. مثلا رقم 1 نتحدث عن تربة ملوثة غير جيدة، ثم رقم 2 تربة متوسطة الجودة أو ملوثة بشكل متوسط، ثم ثالثا ذات جودة جيدة، ثم رابعا جودة جد جيدة، ثم خامسا جودة ممتازة. Donc, en conclusion, le suivi de l'état des milieux naturels permet d'évaluer l'équilibre naturel des écosystèmes et d'estimer leur biodiversité qui se trouve menacée par la pollution.
دونك التتبع الذي تقوم به الدولة لهذه الأوساط الطبيعية يسمح أولا بتتبع ومعرفة مدى احترام التوازنات الطبيعية ومدى بقاء هذا التوازن في مساره الصحيح، ثم كذلك معرفة وتقدير التنوع البيولوجي بهذه الأوساط الطبيعية والتي تكون معرضة لهذه الملوثات. Pour préserver le patrimoine naturel, les États déterminent des aires naturelles protégées nommées réserves naturelles. Ces espaces abritent des espèces animales et végétales en voie de disparition. إذا للحفاظ على الموروث الطبيعي لكل دولة فيتم العمل على إنشاء ما يسمى مساحات طبيعية محمية أو ما يسمى بريزيرف ناتوريل، يعني محميات يتم إنشاؤها من أجل الحفاظ على التوازن الطبيعي بمنطقة معينة، وكذلك الحفاظ على لا بيوديفرسيتي التنوع البيولوجي من حيث الحيوانات وكذلك النباتات، خاصة en voie de disparition يعني التي تكون في طور الانقراض، حيث تسمح هذه المساحات المحمية حماية هذه الكائنات من الانقراض وكذلك حمايتها من التيرات التي تتعرض لها خاصة من طرف الإنسان من قنص وقطع للأشجار إلى آخره، وكذلك من تدمير للمناظر الطبيعية في بعض الحالات. Donc merci pour votre attention mes chers élèves, bonne révision et bon courage. N'oubliez pas de liker, partager et surtout d'abonner. À bientôt.